عليكم، مرحبا بكم على قناة شيوات لذيذة مع سائدة. الوصفة ديال اليوم غتكون عبارة عن بتي بان سريع التحضير وبدون توريق. غنعمروه بجوج ديال الحشوات، اولا الاولى غنعمروه بحشوة مالحة والثانية غنصايبوه غير بتي بان بالشوكولا، يعني بحال الكرواسون العادي. غتشوفوا معنا هاد الطريقة سريعة في التحضير، ما كتبدلوش فيها المجهود بزاف، غتوجد دغيا معكم. اذا نبداو على بركة الله. ندوزو المقادير. بالنسبه للمقادير غنحتاجو كأس كبير ديال الماء، 200 غرام من الزبده ديال التوريق، 500 غرام من دقيق الفورس، بيضه واحده، ملعقه كبيره من خميره العجين، وملعقه صغيره من الملح، وجوج ملاعق كبار من السكر سنيده. غنحتاجو ايضا جوج الملاعق من زيت المائده. ندوزو طريقه التحضير. في اناء كنوضعو الدقيق والملح والخميره، ايضا نزيدو عليهم سكر سنيده، نخلطوهم حتى يندمجوا لينا، ونضيفو عليهم ديك البيضه، نعجنوها شويه بيدينا، ونبداو نضيفو الماء تدريجيا. هنا الماء احتاجيت تقريبا 2 كيسان عبار كأس العنبه، وكيبقى عبار على حسب الدقيق اللي عندكم. كنعجنو بيدينا، نبداو نضيفو الماء تدريجيا حتى تجمع لينا العجينه وتولي لنا رطبه. من بعد ما نعجنوها ندهنو الاناء بالزيت ونخليوها تخمر، نتلاقاو من بعد ما توجد لينا. هيا العجينه ديالي من بعد ما خمرات ليا كتجي على هذا الشكل. كنحتاجو دقيق اللي غنبداو نطلقو فيه ديك العجينه، والزبده انا ذوبتها حتى حيد لنا داك الحليب اللي فيها وحطيتها على جنب حتى بدات كتبرد وبدات كتجمع غير واحد شويه. العجينه كنفرغو داك الهواء اللي كيتجمع فيها، كنحطوها فوق سطح العمل ونبداو نطلقو فيها على شكل شريط طويل. الطريقه كتوفر علينا التعب والمجهود ديال التوريق اللي كنديروه في بتي بان. وبطبيعه الحال هذا ماشي هو البتي بان اللي كنديروه بالعجين المورق. ملي كنطلقوها حتى كتجي شريط طويل على هذا الشكل، نستعملو الدقيق باش ما تلتصقش لينا العجينه ديالنا. دابا غنبداو ندهنوها بديك الزبده اللي ولات لينا على شكل بوماد. لا يمكن لكم ايضا ديروا ديك الزبده في المجمد تجمد لكم مزيان وتحكوها في الحكاكه فوق من العجين. نتوما الطريقه اللي ارتحيتوا فيها. كنبداو نوزعوها على العجينه كلها. دابا غنبداو نلفو فيها شويه بشويه، نلفوها على هذا الشكل حتى نكملو داك الشريط كامل اللي عندنا. بطبيعه الحال الطريقه كتعتبر سهله دغيا كتوجد معكم. من بعد ما كتكملوها في الطي ديالها، الا خفتو تغلب عليكم
يمكن لكم ديروها في المجمد لمدة 10 دقائق. كنلصقو دوك الجوانب. انا درتها في المجمد لمدة 10 دقائق وخرجتها، ودابا غنبدا نطلق فيها على شكل مستطيل كبير باش نبدا نشكل فيها. هاد الطريقه كتخلي لنا العجينه ديالنا تجي مولقه بدون تعب. ان شاء الله في الحلقات المقبله غنصايب معكم بتي بان بالعجين المورق، يعني الطريقه الصحيحه ولا الطريقه الاصليه اللي كيتصايب بها البتي بان. هذه كتعتبر طريقه سريعه، ولكن الطريقه الاصليه كتبقى هي الاساس. هنا كنحيد دوك الجوانب ونقسم العجين ديالي على جوج من الوسط، ودابا غنشكلو على شكل مثلثات. كيف قلت لكم هنا ندير الحشوه الاولى، نديرها مالحه، ندير لاصوص بيشاميل وشويه ديال الديك الرومي المدخن، والحشوه الاخرى اللي كتكون عاديه بشي بان او شوكولا غندير فيها غير الشوكولا من الوسط. هادو نقطعوهم على شكل شرائح ولا مستطيلات باش نشكل بهم بتي بان اللي كنصايبو بالشوكولا. انا هنا متوفرش عندي الشكلاط الطويل اللي كيتصايب بيه بتي بان، درت غير شكلاط دوائر واللي كاين عندي. نديرو قطع ديال الشكلاط وكنلفو على هاد الشكل حتى كنكمل دوك المستطيلات، كنوضعهم في الصفيحه ديال الفرن. سبق لي وضعت فيه ورق الزبده. كلكم دهنوا اللاطه ايضا بالزيت وصوتوا فيها دوك القطع ديالكم. نستمر حتى نكمل دوك القطع اللي غنديرهم بالشوكولا. كتشوفوا كنوضع فتحه في الاسفل، كندير قطع ديال الشوكولا، كنبدا نلف داك المثلث كيجيو بهذا الشكل. كنحطهم على جنب، كندوز لهادوك اللي غنديرهم لاصوص بيشاميل. كنوضع كميه من ديك لاصوص. بطبيعة الحال لاصوص بيشاميل كلنا كنعرفو كيفاش كتصايب. انا عاودت معكم المقادير ديالها بطريقه سريعه. كنديرو كميه من الزبده تقريبا 2 الملاعق و2 الملاعق من الدقيق، كنحركوهم فوق البوطه حتى يندمجوا مع بعضهم، ونزيدو عليهم الحليب وشويه د الابزار، شويه د الملحه وشويه د الكوزه الا كانت متوفره، حتى كيعقد لينا الخليط. كنديروها حتى كتبرد. ومن بعد ديك القطعه ديال الديك الرومي فوق من الحشوه، ومن بعد كنسد كنلف داك الكرواسون ديالنا. هنا من بعد ما ساليت كاع دوك القطع اللي عندي، كندهنو الكرواسون ديالنا بالبيض مخلط مع شويه ديال الحليب وقطرات من الخل. من بعد ما كيخمروا بطبيعه الحال كندخلوهم الفرن، كيكون مسخن مزيان من قبل، كيطيبوا لينا من الاسفل، ومن بعد نشعلوا عليهم من الفوق باش يتحمروا حتى كيتنفخوا مزيان. على واش كنشعلوا عليهم من الفوق حتى يتحمروا لينا وياخذوا داك اللون الذهبي،
ونتلاقاو من بعد ما يجهزوا لينا. كرواسون ديالنا من بعد ما كيوجدوا كيجيو على هاد الشكل. هادو اللي درتهم لاصوص بيشاميل و شاركوتري، وضعت فيهم شويه لاصوص بيشاميل من الفوق، ودرت ليهم شويه ديال الفرماج حمر، والاخرين خليتهم بشكل عادي ديال الشوكولا. ما كنزينوهم حتى شي حاجه. تقدروا ايضا تدهنوهم بلا كونفيتور وديروا ليهم لوز ايفيلي اولا مهرمش، ولا ديروا ليهم سكر كلاص من الفوق. كيبقى الاختيار ليكم. انا دابا غنقسم معكم وحده باش تشوفوها كيفاش كتجي. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي مقرمشه من برا وقطنيه من الداخل ايضا. اكيد الا جربتوهم غينالوا الاعجاب ديالكم. خليتكم على خير، والى وصفه اخرى ان شاء الله، ومع السلامه.